يا علي لا تجعل
الله أكبر. بكت الزهراء بكاء عاليا ثم قال أشهد أن محمدا رسول الله. أرسل أمير المؤمنين خلف بلال: يا بلال وقف الأذان فقد ماتت ابنة محمد، لقد أغمي عليها يا بلال. خرج أمير المؤمنين من البيت إلى مسجد رسول الله. بقيت الزهراء في الدار، قالت: اسمع أنا داخلة إلى حجرتي، أجركم الله مؤمنين موالين شيعة محبين. أقرأ القرآن فإن أنا سكت فناديني فاطمة، فإن أجبتك فقد أجبتك. أي أسماء يا مريم لو أنتم يوم تريد القرآن أسماء أسماء بعيد منها my voice. Ask and call me Fatima by jawab I don't answer to you, okay? If there is no jawab and no answer, that's been a pass away from this dunya. تقول أسمع بينما أنا أسمع مولاتي تقرأ القرآن وإذا بصوتها قد خبت. أتيت إلى باب الترجمة، وقفت خلف الباب، صحت سيدتي فاطمة مولاتي زهراء فلم تجبني. فتحت الباب وإذا هي مبدلة على القبلة. بكيت بكاء كبيرا بينما أنا كذلك فإذا بالباب يطرق. رجعت إلى الباب فتحت رأيت الحسن والحسين خلف الباب. قلت: ارجعا يا ابني رسول الله إلى أبيكم علي. ما الذي أتى بكما حسين حسين؟ Why you coming this time in the house? They said: أسماء والله لقد اشتقنا إلى أمنا فاطمة. أسماء المنتج برايدي بالماضم الزهراء أسماء. قالت: يا ابن رسول الله اجلس أهلي أضع لكم الطعام. I son of Payghambar sit down, I want to give you some food. فنظر إلي الإمام الحسن فقال: أسماء من أين علمت أننا نأكل من غير أمنا فاطمة؟ أي أسماء how do you know it without our mother فاطمة أسماء؟ فقام الحسن فركب إلى الحجرة فلحقتهما. فتح الباب نظر إلى أمه، نظر أخذ الحسن إلى نام على صدر أمه، ناداها: أمه فاطمة كلميني. لكن أسماء تقول: كسر خاطري الحسين. وقع على رجل أمه يقبلهما ويقول: أمه فاطمة أنا عزيزك الحسين، أمه كلميني. بينما هي كذلك كشف الحسن عن وجه أمه، نظر إليها ثم قال: أخي أبا عبد الله عظم الله لك العيش، لقد ماتت أمنا فاطمة. أي رحم الله من نادى فاطمة. أيها سيدتا
وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. يا سيدتنا ومولاتنا يا فاطمة الزهراء يا بنت رسول الله، إنا توسلنا واستشفعنا وتوجهنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله.